من هذو ال prix طاح. انا دار عليا السوق par exemple، قلعه مخلصها ب 10000، راني نبيع فيها 7000. الحلو مخلصة ب 13000، راني نبيع فيه ب 11. الحار كيف كيف، بيتنجان مخلص ب 8 ونص، راني نبيع فيها 6000. ما كاش شاري السوق، ما كاش. parce que مانيش عارف انا، والله ماني عارف، بالك التي مع الحوايج تاع العيد، بالك مع الحلوى، بالك مانيش عارف.